Bismillahirrahmanirrahim. وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا فوجئت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سحابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بأسا ولا شرابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا فكفروا بآياتنا كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وحدائق أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون وما يتكلمون من الملائكة شتى يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء تاب إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الرادفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة فإذا كنا يوما نحرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي كرة واحدة فإذا هم يستهزئون فالأتى حديث موسى إذ نادى ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى وقدر العصا ثم أدبر يسعى فانشق فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخرجه الله نقال الآية الأولى إذا في ذلك لآية لمن يشاء لأنزلكم خلقا إن في ذلك لآية لمن يشاء أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الساعة الكبرى فلا يتذكر الإنسان ما سعى فبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى فأثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فأما من فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدرك أنه يزكى يذكر فلا تعيه وأما من استغنى فأنه تلهى فأنه تصدى وما عليك ألا يزكى يذكر فلا تعيه وأما من استغنى فأنت له تلهى فأنت أنه تلهى كلا إنها تذكرة فما شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فأكبره ثم إذا شاء أنشره ثم أماته فأكبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يتم عمله فينظر الإنسان إلى طعامه أنا صرفنا الماء صبا ثم سبقنا الأرض سبقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الساعة
وما يغفر نفس من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل منهم يومئذ وصحبه وبنيه يوم يومئذ مسجد واحدة مختلفة وقوله عليك مبارك قد حقق أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا الإشار أجرت وإذا الوحوش زلزلت وإذا البحار سجرت وإذا الموءودة سئلت وإذا النفوس وإذا السماء كشفت وإذا الجحيم سئلت وإذا نفس ما علمت نفس ما أنزلت فلا أقسم بالخنس والجوار للناس والليل إذا أسأس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين إنسان عليم وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق وما هو على وجه وما هو على غيب وما هو بغير شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر العالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء انفطرت وإذا الكواكب انفجرت وإذا الجبال سيرت وإذا البحار أجرت وإذا القبور بؤثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك فلا تستكبرون وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدرك ما يوم الدين ثم ما أدرك ما يوم الدين ثم لا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم خير للمطففين الذين إذا شاءوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو زنوهم ينصرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون يوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم خير يومئذ للمطففين الذين إذا كانوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون قال إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالون الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليين كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق محتوم كتابه مثل في ذلك فليتنافس المتنافسون فبزادهم من كثير أين يستوي بها المقربون إن الذين جاءوا كانوا من الذين آمنوا يضحكون على الأعضاء وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا رأهم قالوا إن هؤلاء فإذا خلت إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأهم قالوا إن هؤلاء ضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت فإذا السماء بها وهقت وإذا الأرض مدت وأخذت ما بها وتخلت وأذنت بربها وهبت يا أيها الإنسان ما غرك بربك يا أيها الإنسان يا ربك قد حاق بلاك يا أيها الإنسان
يا أيها الإنسان فقرب إلى ربك قدرك وفضله فأما من أوتي كتابه بيمينه فليأخذ بالصبر وينقلب إلى أهله مسرورا أما أوتي كتابه وراء ظهره فيدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا فأما من ظن أن لا يحور مولا إن ربه كان به بصيرا فلا يكون بالشفق الليل وما وسق والقمر إذا اتسق وتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا تلي عليهم القرآن لا يسجدون وللذين كفروا في تكتم وللذين كفروا في تكتم والله أعلم بما يؤمنون وبشركم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم السماء ذات البروج واليوم الموعود والصائب والمسجد قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذا هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقم منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن بشرك لصديق إن الذين قتلوا المؤمنين والمؤمنات ثم لا يموتون فيها فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب النار إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بشرك لصديق إنه هو البديع والإثم فهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فأعوذ بالله هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود وللذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم السماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ هل ينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رزقه لقادر يوم تبلى السرائر إن كل نفس وما لكم من قوة ولا نافذ السماء ذات البروج والأرض ذات الصدع إنه لقول وصف وما هو بالحق إنه يكيد كيدا وأكيد كيدا فمكر الكافرين أمثلكم الويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونسيك للذكرى فذكر إن نفعت الذكرى فيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نارا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من يصلاها قد أرسلت به فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرة مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف رفعت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيأتيه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي ألم تر كيف فعل ربك بعاد ومداد الإمد الذي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالأرض وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها فساد وصب عليهم ربك سوط عدد إن ربك لبالمرصاد أما الإنسان
إذا ما ابتلوه فأكرمه وأنعمه فيقول ربي أكرمن أما إذا ما ابتلوه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا صفا فجيء يومئذ بجهنم يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يؤثر عذابه أحد ولا يمسك وثقه أحد يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لا يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يدركه أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا تحمل العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام ليوم ذي مسغبة يتيما ذا متربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب الميمنة مسألة عليهم نار موصدة بسم الله الرحمن الرحيم الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها وأغطش ليلها وألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسولهم ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى إن في ذلك فأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة فأنزلتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كفر وتولى فسيجنبها الأشقى الذي يصلى نارا الكبرى ثم لا الذي يقول تزكى وما لحديث له بنعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى فلسوف يرضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى فلسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك التي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم
ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطيعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناكم في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب بينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات من أهل الكتاب والمشركين منفكين في نار جهنم خالدين فيها أولئك أصحاب البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها فقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ ينزل الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموجرات قدحا فالموجرات سبحا فأسفلن به نقعا وسطنجي جمعا إن الإنسان لربه لكنود فإنه على ذلك لشهيد فإنه بحكم اليسر أفلا ينظرون إذا بشر ما في القبور أو أسر ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم القارئة ما القارئة وما أدراك ما القارئة فتكون الجبال كالإهل المنفوش فأما من أوتي كتابه وراء ظهره وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ألم نجعل الأرض مهادا
والجبال أوتادا وهبناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ألا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر إلا الذين آمنوا إن الذين آمنوا وتواصوا وعملوا الصالحات لهم أجر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم ويكون متى متى الذي جمع له أجدا الذي جمع له أجدا يحسب أن لم يره أحلده كلا لما تنافي الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدبير وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم إلا في قريش إلا في جنة الشتاء والصيف هل يأمرون فبهذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب أرأيت الذي يكذب وما يكذب بشيء ولا يكذب فذلك الذي يدعو ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين إذا الذين هم عن صلاتهم ساهون والذين هم يمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أنزلناه إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان بسم الله الرحمن الرحيم تابت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ويصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم